وبيطلع بعمر جابر واخوان بزيره، وبيريح عليه ناصر ماهر. ليه؟ عشان يعمل زياده عدديه في الناحيه اليمين. يبقى مثلا انا لو في باك هيقابلني والوينج رجع يدافع، فكده في 2 لعيبه. تمام. فانا عملت خلاص، خلقت 3 على 2، يعني عملت زياده، يعني زياده عدديه للعيبه بتاعتي لفرقتي. تعالى بقى المدرب اللي قصاد اللي هو عماد النحاس، لو لعب مثلا باحمد كوكا وهيبقى مثلا معاه تريزيجيه، تمام، هيرجع عليه وممكن يخلي واحد زي مروان عطيه يرحل عشان يغطي على ال3. فكره ان مروان عطيه ينزل يرحل ناحيه اليمين او ناحيه شماله هو، تمام، عشان خاطر يغطي على ال3، عشان يبقى فيه 3 على 3، ما يبقاش فيه زياده عدديه نادي الزمالك. انت كده انت فضيت لعيب لنص الملعب مكان، خلاص انت فضيت لعبد الله لدونجا مكان في نص الملعب اللي انت هتدور الكره فيه. ودي حصلت كذا مره، اذا كان في ماتش مودرن او اذا كان في ماتش حتى وادي دجله، دي حصلت كذا مره. تمام. فانت يعني دي المثلثات اللي بيعملها يانيك فريق. اذا كانت ناحيه اليمين بعبد الله السعيد بناصر ماهر، قصدي بناصر ماهر باخوان بزيره بعمر جابر، او ناحيه الشمال اذا كان شيكو بنزا او ادم كايد، بيخلي محمود بن تايج وبيخليه عبد الله السعيد هو اللي يرحل هنا. تمام. وناصر ماهر بينزل يسقط خطوتين لورا في نص الملعب. تمام. لما بيحصل كده، هو لو رمى ديانج عماد النحاس الناحيه دي عليهم، هو فضى مكان لدونجا او ناصر ماهر، او حتى خلق ان دونجا وناصر ماهر الاثنين على مروان عطيه. تمام. على مروان عطيه لوحده. انا بكلم دلوقتي اللعيب مركز 6. فهو يانيك فيرا بيلعب ان هو عايز يبقى فيه زياده عدديه في كل الاماكن اللي فيها الكوره. يعني الكوره موجوده هنا انا عندي زياده عدديه بلعيبه، الكوره موجوده هنا انا عندي زياده عدديه بلعيبه. ده فكر يانيك فريرا. تمام.